هلو هلو، سلام. يجيو نوريكم التحفة الفنية هذه كيفاش تطيب. هذيك برغل مفور، وني عنا كمية من البرغل لهنا، الفرحات متاعنا، الخضرة، الدجاج، البصل، الفاحات كالعادة، طماطم معجونة، حمص وجلبانة. هوني عندي البرغل déjà هذيك منفخ ومغسول نظيف حاضر. نحطو الزيت ونحطو قرعيات الفلفل يتقلاو باش يسيبوا هاك المطعم البنين نتاعهم، وفي نفس الزيت هذاك نحط البصل ونزيد معاه مغرفتين طماطم معجونه باش تتقلى وتنحي القروصيه نتاعها. نحلوها بالقدا، نكملوا الفاحات، تابل وكرويه، فلفل مهروش، فلفل احمر، ملح، كركم، زدت الحمص وزدت الجلبانه. الجلبانه هوني اختياريه، ماهيش ضروريه، donc اذا ما عندكمش ما تحطوش. هوني باش نحط البصل وباش نحط السفناريا خاطرهم ياخذوا وقت، وباش نحط الدجاج. ما قليتش الدجاج من الاول مع المكونات الاخرى خاطر déjà الطروف اللي عندي صغار. لهنا نحطوا البرغل نتاعنا يفور، لا زدتو لا زيت لا زدتو حتى شيء، هكاكا يجيب لنا بقدرة ربي لاباس. لهنا لحقت البطاطا وباش نسقيوها التفويره الاولانية بالصوص نتاعها. لهنا نحركوها بشوية بشويه، وكمية انا عملت الرطل، الكمية ما شاء الله جيتني برشا، donc نتوما اقراو حسابكم، راهو تبارك الله يبذر يبذر اكثر من الروز. زيد نسقيو البرغل نتاعنا، انا ما جمرتوش خاطر déjà شرب بالقدا بالقدا، خليته يرتاح. نزينو البرغل بالمكونات اللي طيبتهم الكل، وشوفوا لي هاك الزين وهاك البنة، بالحق جاي طيب في حقه. ان شاء الله تجربوا recette. سلام.